ايه man. ايه انطون، كيفك؟ الحمد لله حبيبي. ما عاد شفتك من وقتها فالنتين، خبرني كيف كانت السهرة man؟ شو؟ محسوبك رودي شو اعزب. نيالك. عزوبية وفالنتين وانا اجمل من هيك، ولا اجمل. محتال. صرت سهرة مع هيدي اخر وحدة بظهر معها. اخر وحدة ايه. سهرة لوجه الصبح، يا بيي شو انبسطنا، يا لطيف يا انطون. دخلك انت كنت بدك تسهر مرتك، دخلك ما رجعتوا رحتوا خبرني. صح man، والله بيني وبينك ما عاد لقيت حدا يهدي الاولاد. إيه؟ فقعدنا بالبيت، صرنا بالبيت. منيحة بالبيت، رواق وما رواق، يلا ايه ماشي. خبرني. ان شاء الله كانت على ذوقك. كتر خير الله. انا وراجع من الشغل جبت انية نبيد. ايوه هيك الانطون مع العدة. king انت فيهم هون. نيامنا الاولاد وسردناها على الرايق انا والمرة. ايه وبعدين؟ بعدين خلص اول كاس نبيد، فز الانطون حد مرته. ايوه الانطون عم بغمرها. ايوه وعيت البنت. طيران على الاوضة. لك هالحظ. حملناها معلم، يلا تنام يلا تنام. ايه. وعالتشت شي عالتشت شي، ربع ساعة ثلث ساعة لغفيت. كبيتها كب بالبارك. ايه عند المدام على الصالون. خلص ما خلص مفعول اول كاس. ثاني كاس؟ ثاني كاس. يا قبرني بترجع بتفوت بالاجواء. ايه طبعا. طق طق طق، قربنا حد المدام عم نغمرها. وعي الصبي. يا عم شو هالحظ اللي عليك. خلص بابا بابا طرنا على الاوضة. شو بو؟ قال نام حدي ابو كيس بالخزانه. بعده بيصدق ابو كيس؟ ابو كيس بابا نويل بصدق بابا نويل يا زلمة الاولاد. زربني حده يا سيدنا. ايه؟ نص ساعة لغفه. وبعدين؟ رجعنا على الصالون، ما بدي اروح، طلعت المدام غافيه. نيا ما عم خبر. نيا حملتها حمل. ايه على التخت ورجعت خيي صبيت كاس بيني وبين حالي وقعدت حضرت كل الليل Animal Planet. Animal Planet؟ ايه طبعا، كان في روبورتاج عن الحمير، عرفتوا الحمير؟ ايه. حسيت في وحدة حال بيني وبينهم. حلو. ايه طبعا. ليك؟ قلت لي بدك تتجوز انت ايه؟ انا بدي اتجوز يا حمار.